كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشروحات ديال الموديل استراتيجي اندستريال ديال اي 6. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نطرقوا للشابتر 3 اللي هي لا استراتيجي اندستريال بور لي زونتربريز. يعني غنشوفوا كاع دوك لي استراتيجي اللي كاينين. بالنسبه للبلان، اول حاجه غنشوفوها لي استراتيجي كونكورونسيال، من بعد لي استراتيجي دو ديفلوبمون، ثالث حاجه لي مود دو كرواسونس، حيتاش كاين الكرواسونس انترن والكرواسونس اكسترن، غنشوفو كل واحد بوحدو. من بعد لا استراتيجي دانترناليزاسيون ولا استراتيجي دو كوبيراسيون. بالنسبه لا استراتيجي كونكورونسيال فيها ثلاثه ديال الاصناف. اول حاجه لا استراتيجي دو دوميناسيون par les coûts, la stratégie de différenciation ou la stratégie de focalisation. اول نوع اللي هو لا استراتيجي ديال دوميناسيون بار لي كو، راه تقريبا باين من العنوان ديالو، حيت واحد لونتربريز فاش كتستعمل هاد لا استراتيجي راه كتكون باغيه انها تخفض من لي كو اللي عندها، يعني تخفض من التكاليف اللي عليها. اول حاجه لو بيت دو لا فيرم، راه لا فيرم هي نيت لونتربريز لي سينونيم ديالها. دونك الهدف ديال هاد لونتربريز هو دو مينيميزي سي كو، يعني باش تنقص من لي كو ديالها. سيت افونتاج دو كو، فاش كنقول افونتاج دو كو يعني الميزه في الاسمنه، راه كنقصد بها مينيميزي سي كو، يعني فاش كنخفضوا في لي كو راه سي ان افونتاج. المهم هاد لافونتاج lui permettra de pratique de prix adapté à l'intensité de la concurrence. يعني هاد لافونتاج غادي تعاوننا باش نقاد واحد البري اللي يكون ادابتي، يعني يكون مناسب مع لونتونسيتي دو لا كونكورونس، يعني مع يكون ملائم مع شده المنافسه الى بوزيسيون دو لونتربريز، يعني خاص يكون مناسب كذلك مع البوزيسيون، يعني مع الوضعيه ديال هاد لونتربريز. Cette stratégie repose sur une offre dont la valeur est identique et celle des offres des concurrents mais à un prix plus bas. يعني هاد لاستراتيجي كتركز انها تقدم واحد لوفر دو لا فالور اي ايدونتيك، يعني واحد لوفر تكون عنده واحد القيمه مشابهه مع لوفر ديال لي كونكورون، يعني مع هذوك لي زوفر اللي كيقدموا لي كونكورونس ديالها، ولكن يعني مي ان بري بلو با، يعني يكون عنده داك لوفر اللي كتقدم يكون بواحد لو بري اللي هابط بالمقارنه مع لي زوفر ديال لي كونكورونس ديالها. باش نفهموا اكثر غنقدم لكم واحد ليكزامبل. كاين عندنا لونتربريز ا و لونتربريز بي. لونتربريز ا بغات تستعمل هاد لا استراتيجي ديال دوميناسيون بار لي كو، يعني غادي تقدم واحد لوفر كي بحال هذاك لوفر اللي غادي تقدم نفسه لوفر ديال لونتربريز بي، يعني متشابهين، ولكن الاختلاف اللي غادي يكون على مستوى لي بري. يعني البري ديال لونتربريز ا غيكون هابط على البري ديال لونتربريز بي. من ناحيه لي زوفر راه واخا لي زوفر متشابهين، ولكن كتقدم هذاك لوفر يعني غير مثلا باش تكتسب ديك اليوم كثار ولا. المهم هذا الشيء باش كتميز هاد لا استراتيجي ديال دوميناسيون بار لي كو. دابا غادي نشوفو ديفيرس ميثود بيرمي لا دوميناسيون بار لي كو، يعني دوك الطرق اللي غادي نستعملوهم. كاين بزاف ديال الطرق مختلفه باش نحققوا هاد لا استراتيجي ديال دوميناسيون بار لي كو. اول حاجه هي les économies d'échelle. Les économies d'échelle lorsque le coût unitaire d'un produit diminue suite à une augmentation de quantité produit. يعني هاد l'économie d'échelle امتى كتكون عندنا؟ فاش واحد لو كو unitaire ديال واحد البرودوي كينخفض، هاد الشيء كينتج عليه واحد l'augmentation de quantité produit. يعني كتكون عندنا يعني يعني هاد الانخفاض اللي كيوقع على مستوى لو كو يونيتير ديال واحد البرودوي كينتج عليه واحد ليغومونطاسيون، يعني واحد الارتفاع في لي كونتيتي، يعني في الكميه اللي كنكونوا نتجناها. دونك اون فوا تسمعوا ليكونومي ديشيل يجي في بالكم اوتوماتيكمون باللي ديك الماتيير بروميير حنا اللي كنستعملوا مثلا في لا برودكسيون ديالنا راه نخفض الثمن ديالها، يعني كنشروها بكميه كبر. دونك هادشي كينتج عليه اننا كننتجو بزاف في البرودكسيون، يعني واحد الانخفاض في اللوكو ديال لا ماتيير بروميير كيتبعو واحد الارتفاع في
في لا برودكسيون ديال ديك لونتربريز، يعني كتزاد الانتاجيه ديالها. هادي هي ليكونومي ديشين. من بعد لي زيفي دابرونتيساج، lorsque faire et à mesure que les quantités cumulées d'un bien augmenter dans le temps. يعني كنقيسو ديك لا كونتيتي كيميلي، يعني ديك الكميه اللي تجمعات ديال لو بيان، يعني فاش كترتفع ديك الكونتيتي مع مرور الوقت. لو سافوار فير كوميرسيال او تكنيك ساكروا، يعني كتزاد عندنا لو سافوار فير كوميرسيال، يعني بحال قلتو الخبره ديال هاد لونتربريز التجاريه، يعني الخبره التجاريه كتزاد، ولي تكنيك ديالها كذلك كيتزادوا. Ainsi, l'accumulation de l'expérience permet d'apporter des modifications au produit. يعني هاد قالك بالاضافه لاكوميلاسيون دو ليكسبيريونس، هنا كيخصو تجمع جريب. كيفاش زعما دابا لونتربريز فاش كطول في الدومين كيكون عندها لي زيكسبيريونس كتر، يعني كتكون عندها تجارب كتر. هادشي كيخليها انا دابورتي دي موديفيكاسيون، يعني باش دير تعديلات او لا تغيرات على مستوى داك البرودوي. كيفاش هادوك التغييرات؟ afin d'éliminer les éléments superflus qui peseraient sur les coûts. يعني afin d'éliminer، يعني باش تبعد كاع دوك لي زيليمون اللي زايدين واللي كيتقلوا لينا التكاليف، يعني اللي كيزيدوا علينا لي كو. بحالاش مثلا الاتصالات المغرب كانت ديك الساعه كدير الروشارج على 50 درهم، كيحطوها فواحد الكادر، المهم كيكون طويل شي شويه ديك الساعه بالنسبه للغوشارج ديال 50 درهم. دابا ولاو كيقسموا داك حتى ما بقاتش طويله بحال قبل، المهم ولاو كيقسموها على جوج، كل نص كيديروا فيه غوشارج وحده، يعني نقصوا عليهم التكاليف من ناحيه داك الكارطون يبقاو يشروه وهذا بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش نقصوه، كيحيدوا دوك لي زيليمون اللي زايدين. هادو هما لي زيفي دابرونتيساج. من بعد لي انفستيسمون دون لينوفاسيون، يعني خصنا نستثمروا في لينوفاسيون، يعني في الابتكار، حيت هاد لينوفاسيون كي بيرميت اون ديمينيسيون دو بري، يعني كيعاوننا باش بحال قلتو كيعزز داك ديمينيسيون دو بري، يعني كيعزز الانخفاض في الاثمنه. L'innovation permettra de simplifier le processus de production qui peut favoriser la diminution du coût. يعني هاد لينوفاسيون، يعني هاد الابتكار سامبليفي، يعني كيبسط لنا لا بروسيسوس دو برودكسيون، يعني كيبسط لنا العمليات ديال الانتاج. كي بو فافوريز، يعني حيت كيعزز هاد لينوفاسيون كيعزز لنا فافوريز، هي كيعزز لنا لا ديمينيسيون، يعني الانخفاض ديال التكاليف اللي علينا. هذا هما هنا فين كتجلى الضروره ديال لينوفاسيون. دونك هادو هما لي 3 ميثود اللي ممكن نستعملوهم في هاد لا استراتيجي. دابا غادي نشوفوا النوع ديال لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون. بالنسبه لهاد لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون، سيت استراتيجي consiste pour une entreprise à donner à son offre une spécificité différente à celle de ses concurrents. يعني هاد لا استراتيجي consiste à une entreprise à donner à son offre، يعني هاد لا استراتيجي كتعاون لونتربريز، يعني كتمنحها واحد لوفر يكون سبيسيفيسيتي، يعني يكون خاص بها بوحدها اي ديفيرون، يعني يكون مختلف على دوك لي زوفر اللي كيقدموا لي كونكورونس ديال هاد لونتربريز. دونك هنا فين كتجلى لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون، يعني هاد لونتربريز خاص يكون عندها واحد لوفر سبيسيفيسيتي ديفيرون، يعني خاص يكون عندها واحد لوفر مختلف ومتميز على دوك لي زوفر اللي كيعرضوا لي كونكورونس ديال هاد لونتربريز. كنتمنى تكونوا فهمتوا. المهم لي سورس دو ديفيرسيفيكاسيون، يعني المصادر فاش غادي يجيونا هاد الاختلاف سور لوفر اللي كتقدم هاد لونتربريز. اول سورس هو لا كاليتي، يعني مثلا لونتربريز كتعرض واحد لوفر اللي عنده واحد لا بون كاليتي بالمقارنه مع لي كونكورونس ديالها. لاسبيكت تكنولوجيك، يعني هنا من الجانب التكنولوجي، يعني يقدر هاد لونتربريز كتميز بالتكنولوجيا، حيت التكنولوجيا دابا من القضايا الاساسيه ديال لونتربريز انها تواكب التكنولوجيا، حيت غادي تطور منها، غادي تحسن من الانتاجيه ديالها، يعني غتسهل عليها بزاف ديال الحوايج. لا سيكوريتي، يعني داك لوفر يقدر يتميز بلا سيكوريتي، يعني يكون امن.
الاستيتيك اللي هي هاد لافر خاص يكون عنده واحد الجماليه، لا نوتوريتي دو لا مارك، يعني السمعه ديال لا مارك. لو سيرفيس ابري فونت، يعني دوك لي سيرفيس اللي ممكن نقدموهم من بعد ما كنديرو، يعني من بعد ما كنبيعو داك البرودوي، مثلا نوصلو حتى لعند الدار ديال الكليون فاش كيشري. دابا اخر نوع على استراتيجي دو فوكاليزاسيون اللي هي نيش، كنقول ليها لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون او ميم طون كنقول حتى لا استراتيجي نيش. Dans ce type de stratégie, l'entreprise se concentrait sur un segment du marché où sa rentabilité sera plus forte que celle de ses concurrents présents sur l'ensemble des segments. يعني هاد لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون دون سو تيب دو استراتيجي هي واحد النوع من لا استراتيجي ديال لونتربريز اللي كتكونسونطرا، يعني كونسونطري يعني اللي كتركز على واحد السيغمون دو مارشي، يعني كتخدم على واحد السيغمون دو مارشي كتركز عليه مزيان. و sa rentabilité sera plus fort que celle de ses concurrents. يعني هاد لونتربريز فاش كتركز على واحد لو سيغمون دو مارشي الرونطابيلتي ديالها، يعني المردوديه ديالها كتولي بلو فور، يعني كتكون قويه بزاف اكثر من لا رونطابيلتي ديال لي كونكورونس ديالها، يعني اكثر من المردوديه ديال المنافسين ديالها بريزونتي سور لونسومبل دي سيغمون. حيت هاد لي كونكورون علاش ولات قويه عليهم، حيت هاد لي كونكورون خدامين في لونسومبل دي سيغمون، يعني كيركزوا على بزاف ديال لي سيغمون، ماشي بحال هي كامل الجهود حطاتهم في واحد لو سيغمون دو مارشي باش تسيطر عليه. هما اللي كيحاولوا يخدموا في بليزيغ سيغمون، يعني في واحد لونسومبل دي سيغمون بهكا راه كيصدقوا خاسرين، يعني بطبيعه الحال غادي تغلبهم في داك لو سيغمون دو مارشي حيت سيطرات عليه. اون بارلي ايغالمون دو استراتيجي دو نيش، يعني هنا نقدروا نقولوا كما قلت في الاول لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون او يسموها كذلك لا استراتيجي دو نيش. بهكا نكونوا سالينا الفيديو، ان شاء الله نلقاكم في الفيديو الجاي اللي غادي نكملوا فيه لا استراتيجي، غنشوفوا فيه لي استراتيجي دو ديفلوبمون.